شاعرنا الكبير عبد الفتاح رضوان ينورنا عندنا. الحقيقه انا بطل شاعر من التاريخ الجوازي، كل اللي بقوله ده سنة 93 مجرد سطر في الصفحة، ينام يصحى ويموت، كلام الحزن والقطع مكسور، ولو قلبي صحيت ميت على القلب اللي كله رتوش، مانيش آسف، مانيش آسف ولا خالف من الذكرى ولا من قلبك المغشوش، هيفضل كل شيء بينا مجرد سطر في الصفحة وما فهمتوش. بحبك وانت انساكي، ما اقدرش اتحمل دخول الجنة وياكي، وغير اللحظة والتانية اقول لك الف اهواكي، مانيش شاكي ولا باكي، وهلقاكي مجرد سطر في الصفحة وما فهمتوش. شكرا. نورتيني. شكرا.